بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. يخبر سبحانه وتعالى عباده المؤمنين أنه لا يستوي القاعدون منهم من المؤمنين غير أولي الضرر. القاعدون أي عن الجهاد في سبيل الله، غير أولي الضرر. وأولو الضرر هم الذين عذرهم الله تبارك وتعالى: الأعمى والأعرج والمريض، فهؤلاء عذرهم الله تبارك وتعالى في الخروج عن القتال، كما قال جل وعلا: ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، أي في التخلف عن القتال. وأما غير هؤلاء فإنهم مأمورون بالخروج إلى القتال. فأخبر سبحانه وتعالى أن القاعدين عن القتال، وهذا القتال اللي هو قتال إذا كان يعني فرض كفاية، أما إذا كان فرض عين وتوجب القتال فإنه لا يجوز يعني للمؤمن التخلف عنه. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. المجاهدون في سبيل الله بأموالهم ينفق ماله في سبيل الله، وسبيل الله هو طريقه وهو الجهاد في سبيله لإعلاء كلمته سبحانه وتعالى. فجاهد بماله ونفسه. قال جل وعلا: فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. يخبر سبحانه وتعالى أنه فضل المجاهدين يعني من المؤمنين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. دي في الجنة منزلة عظيمة في الجنة. قال جل وعلا: وكلا وعد الله الحسنى. كلا أي ممن يعني من غير المقاتلين ومن الذين يقاتلون ويجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، كلا يعني من هؤلاء وعد الله الحسنى. يعني هذه الطوائف الثلاث: القاعدون مع أنهم من غير أولي الضرر، وأولو الضرر الذين عذرهم الله تبارك وتعالى، والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. كلا هؤلاء جميعهم وعد الله الحسنى الجنة. ثم قال جل وعلا مؤكدا، قال: وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة. هذه إشادة من الله تبارك وتعالى ورفع لمنزلة هؤلاء وإعلان فضل هذه الطائفة المجاهدة. قال: وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما منه سبحانه وتعالى، درجات منه، درجات يعني منازل عالية في الجنة، ومغفرة لذنوبهم، ورحمة منه جل وعلا، رحمات عظيمة يعني في الدنيا والآخرة. قال جل وعلا: وكان الله غفورا رحيما. وكان الله غفورا رحيما. ختم هذه الآية بمغفرته ورحمته، وهذا للجميع، يعني أنه غفر للقاعدين، وكذلك من مغفرته ورحمته بهؤلاء المجاهدين أعطاهم هذه المنازل العظيمة
محى سبحانه وتعالى سيئاتهم. فهذه الآية أولا يستفاد منها أنه إذا كان الجهاد فرض كفاية فقام به من قام به من أهل الإيمان فهذا له هذا المنازل وهذا الفضل، ومن قعد عنه فإنه كذلك من أهل الجنة، لكن فاته هذا الثواب العظيم وهذا الفضل العظيم. وكذلك أن الله تبارك وتعالى قد عذر عن الجهاد يعني أهل الأعذار، وقد جاء تفصيل أهل الأعذار بأنهم الأعمى، وذلك أنه يعني شأنه في القتال صعب يتعرض للعدو، والأعرج وكذلك المريض. لكن إن خرج يعني بعض هؤلاء للجهاد فإنهم يخرجون، وقد خرج من النبي صلوات الله وسلامه عليه يعني كثير ممن عذرهم الله تبارك وتعالى رجاء ما عند الله تبارك وتعالى من الفضل والإحسان والدرجات. ثم بين الله تبارك وتعالى حكم من يعيش يعني عند الكفار. قال جل وعلا: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. إن الذين توفاهم الملائكة، توفاهم تأخذ الملائكة يعني أرواحهم، وسمي يعني قبض الروح وفاة لأنه كأنه أخذه وافيا يعني. إن الذين توفاه الملائكة عند الموت ظالمي أنفسهم، يعني حال كونهم ظالمين لأنفسهم، وذلك بأنهم عاشوا مع الكفار ولم يقوموا يعني شيء من شعائر الإسلام، لم يظهروا إسلامهم، لم يصلوا، لم يصوموا، لم يعني يظهروا دينهم ويعيشوا له. ظالمي أنفسهم، وسمي هنا فعلهم هذا ظلم للنفس، لأن المؤمن هو الذي يسعى في فكاك نفسه من النار بطاعته لله تبارك وتعالى وبعده عن معصيته. أما إذا لم يسعى ظلم نفسه هنا، لأنه أورد نفسه يعني النار عياذا بالله. ظالمي أنفسهم بمعيشتهم مع الكفار على حالهم. قالوا أي الملائكة لهم فيما كنتم، يعني في أي شأن كنتم وعشتم وقضيتم حياتكم. قالوا فيما كنتم، سؤال للتأنيب والتقريع. قالوا كنا مستضعفين في الأرض، يعني قال لهم هؤلاء كنا مستضعفين، يعني أننا ضعفاء يستضعفنا يعني الكفار ويذلونا ويقهرونا، كنا معهم يعني تحت ذلهم وتحت قهرهم، مستضعفين في الأرض. قالوا أي الملائكة لهم ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها، يعني قد كانت أرض الله تبارك وتعالى واسعة، فلما لم تهاجروا من يعني أرضكم هذه التي كنتم فيها مع الكفار وقهركم الكفار واستعبدوكم واستذلوكم ولم تظهروا يعني دينكم ولم تعيشوا فيه. ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها، سؤال يراد به كذلك التقريع والتأنيب، يعني قد كانت أرض الله واسعة فلما لم تهاجروا. قال جل وعلا فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. أولئك بالإشارة إلى البعيد إبعادا لهم، مأواهم المأوى هو المكان الذي يأوي الإنسان إليه، بمعنى أنه يلجأ إليه لراحته وهدوئه وسكنه. سمي مأوى، والنار ليست مأوى عياذا بالله، وإنما هي يعني بئسة المأوى، لكن لما كانت هي المستقر وهي النهاية وهي يعني مكان الخلود الذي لا يفارقه صاحبه قيل مأوى. فأولئك مأواهم جهنم، يعني مستقرهم ومآلهم في جهنم عياذا بالله، هذا السجن العظيم. وساءت مصيرا، لا مصير أسوأ من هذا المصير، أن يكون نهاية المطاف آخر يعني شأن الإنسان أن يسجن في هذا السجن العظيم. وساءت مصيرا لمن صار إلى ذلك.
ثم استثنى الله تبارك وتعالى فقال إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. إلا المستضعفين استثناء من هؤلاء الذين يعذبون يوم القيامة، المستضعفين من الرجال والنساء والولدان يعيشون مع الكفار على هذا النحو، لكنهم لا يستطيعون حيلة للخروج والفكاك من أسر الكفار وتسلطهم عليهم، ولا يهتدون سبيلا، لا يهتدون طريقا يخرج به ويهاجروا في سبيل الله ويفتكوا وينفلتوا مما هم فيه. قال جل وعلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. يخبر سبحانه وتعالى أنه عسى أن يعفو عنهم، وعسى من الله متحقق، فإذا قال الله عسى فإنه لا شك أن هذا أمر متحقق عنده سبحانه وتعالى. عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. عفوا أنه يعفو سبحانه وتعالى ويصفح عن صاحب الذنب، غفورا يستر عيبه ويغفره سبحانه وتعالى. فهو العفو الغفور صيغة مبالغة من العافي والغافر سبحانه وتعالى. ثم رغب الله تبارك وتعالى أهل الإيمان في الهجرة فقال ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. هذه الآية فيها الترغيب في الهجرة إلى الله تبارك وتعالى بكل سبيل، من صيغ العموم، كله يهاجر في سبيل الله يترك وطنه خارجا لله تبارك وتعالى لا مقصد له إلا الله جل وعلا. قال الله، يقول الله عز وجل يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. يجد في الأرض التي يخرج إليها مراغما كثيرا. قيل مراغما لأهل الكفر، أنه إرغام لأهل الكفر. ومعنى الإرغام هو الإرغام جاي من الرغام، والرغام هو التراب، ورغم أنفه بمعنى دس في التراب، وهذا لذلته. فمراغما للكفار الذين خرج من وسطهم، فإذا خرج المؤمنون من وسط الكفار وسلموا بدينهم أرغمت أنوف الكفار الذين خرجوا منهم. وكذلك يكون هذا إرغام لأنوف الكفار أينما كانوا وحلوا، بأن هؤلاء يخرجون ويبذلون في سبيل نصرة دينهم والتمسك به، يفارقون الأهل يفارقون الأوطان، فيكون هذا بالنسبة لأهل الكفار ذل لهم وقهر لهم أن يروا أهل الإيمان على هذا النحو من الصبر ومن التضحية. مراغما كثيرا للكفار وسعة. كذلك أن هذه وعد من الله تبارك وتعالى أن يجد هذا المهاجر الذي ترك أرضه ووطنه وماله ومعيشته أن يجد سعة، أن يعوضه الله تبارك وتعالى سعة في العيش وسعة. هذه واحدة. إذن هذا في الدنيا، هذه ثمرة معجلة للمهاجر في سبيل الله في الدنيا، وعد من الله تبارك وتعالى له. ثم في الآخرة قال ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت، في أي مرحلة من مراحل الطريق فقد وقع أجره على الله. من يخرج من بيته، مجرد ما خرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت، يدركه يلحقه الموت في أي مكان ولو بعد خطوة واحدة خطاها في سبيل الله، فقد وقع أجره على الله. وقع ثبت أجره وعلى الله، أنه الله تبارك وتعالى التزم به وثبت عليه سبحانه وتعالى هذا الأجر، وأنه لا بد أن يوفي أجره كله، أجر الهجرة. والهجرة عمل عظيم جدا، فيكون أجر الهجرة كلها ربنا الله يعطيه إياها، بالرغم من أنه قد أدركه الموت بعد خطوة خطاها في سبيل الله. ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. وهذه الصيغة وقع أجره على الله تأكيد أن أجره كامل وثابت عند الله تبارك وتعالى. وكان الله غفورا رحيما. إن الله تبارك وتعالى من صفته أنه غفور كثير المغفرة رحيم، ومن هذا أنه أنال هؤلاء هذا الثواب العظيم
وبقية والأجر على عمل لم يعملوه بعد وإنما كان في نيتهم أن يعملوه. هذا من رحمته سبحانه وتعالى يعني بعباده وحسن عطائه لهم، وكذلك يغفر لهم ما سلف من ذنوبهم في بقائهم في دار الكفر، وما يكون قد وقع منهم من الذنوب كذلك يغفره الله تبارك وتعالى ويستره. ثم جاء لهؤلاء كذلك نوع من يعني للمؤمنين نوع من الرخصة والتسهيل، فقال جل وعلا: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. إذا ضربتم في الأرض يعني سرتم فيها وسافرتم فيها، وسمي السفر ضرب في الأرض لأن المسافر كأنه يضرب الأرض بقدميه يعني. وإذا ضربتم في الأرض سرتم فيها خارجين في سبيل الله، مسافرين مهاجرين مجاهدين. قال جل وعلا: فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. لا جناح عليكم، لا إثم ولا حرج عليكم أن تقصروا من الصلاة. وقد بين النبي صفة هذا القصر، وهو جعل الرباعية ثنائية اللي هي صلاة الظهر والعصر والعشاء. وأما الصبح والمغرب فإنهما لا تقصران، فالصبح ركعتان في السفر وفي الحضر، والمغرب 3 ركعات لأنها وتر النهار كذلك سفرا وحضرا. أما الصلاة الرباعية اللي هي الظهر والعصر والعشاء فإنها تكون 4 في الحضر ولكن يقصر منها في السفر فتكون ركعتان. فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة، ما قال أن تقصروا الصلاة حتى لا يعم هذا، وإنما القصر من الصلاة. قال جل وعلا: إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، يعني هذا شرط موجود، إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، وذلك بأنه يكون في طول الصلاة فرصة للكافر المتربص بالمؤمنين أن يهجم عليهم وقت الصلاة، فلذلك يعني شرعت هذه الصلاة الخفيفة اللي هي ركعتان، فيها يكون هناك ثمة نوع من يعني الحذر والرجوع مرة ثانية إلى حالة الأهبة والاستعداد، فلا يتمكن يعني الأعداء من أن يعني يخيفوا أهل الإسلام ويهجموا عليهم أثناء هذه الصلاة التي يعني تكون طويلة. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. لما قال هذا قال الله عز وجل: إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. ومن عداوتهم الشديدة أنهم يعني قد يستغلون وينتظرون أي فرصة تغفلون فيها فيعاجلوكم بالقتل وبالهجوم. وهذا الشرط اللي هو أن تكون القصر مشروط بالخوف منسوخ بفعل النبي صلوات الله وسلامه عليه وبتشريعه لأمته أن تقصر الصلاة في السفر إذا ضربت في الأرض، سواء كان هناك خوف أو لم يكن هناك خوف. فإنه بعد فتح مكة وبعد استقرار الأمر ظل النبي يقصر في السفر صلوات الله وسلامه عليه، فقيل له: يا رسول الله يعني لما نقصر في السفر وقد أمنا، يعني أصبحنا الآن في أمن ما نخاف، العرب كلها دخلت في الإسلام. فقال صلى الله عليه وسلم: صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته. قال: إن الله تبارك وتعالى قد تصدق بهذا الأمر عليكم، يعني كان قد شرع لكم أن تقصروا وقت الخوف، ثم جعل هذا القصر يعني إلى يوم القيامة رخصة لكم في كل ضرب في الأرض، سواء كان هناك خوف أو لم يكن هناك خوف. فبقيت هذه صدقة باقية إلى يوم القيامة ورخصة قائمة، وهي أن يقصر المؤمن من الصلاة اللي هي الرباعية تصير ثنائية إذا سافر، أي سفر سمى سفر. طبعا لأهل العلم تفصيل في هذا، يعني ما هو مقدار السفر الذي تقصر فيه الصلاة، هل يقصر في كل سفر أم في سفر الطاعة فقط؟ فبعض أهل العلم يقولون لا يقصر إلا في سفر طاعة، كان يكون رايح لتجارة لزراعة لأي شيء مباح، أو في جهاد في سبيل الله، هذا سفر طاعة، سفر مباح أو سفر طاعة. أما إذا كان سفر معصية
يعني مسافر ليسرق، مسافر ليزني، مسافر ليقتل، يفعل إثم، فإنه لا يحل له أن يأخذ بهذه الرخصة. يعني يقول أن هذه الرخصة إنما رخص الله للمؤمن الذي يسافر في مباح أو في طاعة له. أما أن يسافر في معصية الله ويعطيه الله تبارك وتعالى هذه الرخصة فلا. بعض أهل العلم يرى أن هذا ما، بل يجب عليه أن يتم، هنا ما يأخذ بالرخصة. أقول لأهل العلم فيه تفصيلات في هذا، يعني محل هذا في كتب الفقه، والشاهد أن كل ما يطلق عليه لفظ السفر في العرف سفر، وأن هذا مسافر، فلا شك أنه له أن يأخذ بهذه الرخصة التي رخص الله تبارك وتعالى لعباده أن يقصروا من الصلاة. أيضا من هذه الأحكام كذلك، هل يصلي النافلة يعني النهارية مع القصر؟ والصحيح أنه لا تصلى، النوافل النهارية لا تصلى مع القصر، اللي هي الراتبة، كركعتين أو 4 قبل الظهر وركعتين بعده، ركعتين قبل العصر، ركعتان بعد المغرب، ركعتان بعد العشاء. هذه الرواتب لا تصلى على الصحيح، بل كما قال عبد الله بن عمر لما قيل له يعني أتنفل في السفر، فقال له لو تنفلت لأتممت. يعني إذا كان الله تبارك وتعالى قد قصر لنا من الصلاة التي هي الفريضة، فكيف يعني نصلي النافلة؟ أما النافلة الليلية فهذه لم يكن النبي يتركها صلوات الله وسلامه عليه. يعني قيام الليل وتر الليل ما كان النبي يتركه لا سفرا ولا حضرا صلوات الله وسلامه عليه. وكذلك ركعتي الفجر، ركعتي الفجر لم يتركها النبي في سفر ولا في حضر، فهذا مستثنى من يعني ما يعني يترك في السفر، ركعتي الفجر وكذلك وتر الليل، وهذا ما ترك النبي هذا لا سفرا ولا حضرا صلوات الله وسلامه عليه. ثم قال جل وعلا: وإذا كنت فيهم. هذا خطاب لنبي الله تبارك وتعالى، إذا كنت فيهم يعني في المؤمنين، في الصحابة، فأقمت لهم الصلاة. هذه حال الخوف، هذه هي الله تبارك وتعالى يبين كيفية الصلاة حال الخوف. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم. فلتقم هنا يقسم الأمر الله تبارك وتعالى رسوله أن يقسم المؤمنين، يقسم الجيش الذي معه إلى قسمين. قسم يصلي أول الصلاة مع النبي صلوات الله وسلامه عليه، فلتقم طائفة منهم معك، النبي إمامهم صلوات الله وسلامه، وليأخذوا أسلحتهم يعني حال الصلاة، لا بد أن يكون قد حمل سلاحه كذلك معه في الصلاة. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم، يعني إذا ركع النبي يركع جميعا، وإذا رفع يرفع جميعا، ثم إذا سجد يسجد الصف الأول. هذا إذا كان طبعا العدو بالقبلة. إذا كان العدو بالقبلة فيكونوا ناظرين، يكون الصف الخلفي ناظر إلى العدو ومراقب له، والصف الذي خلف النبي يسجد معه. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم يعني قائمين. ولتأتي طائفة أخرى، طبعا هذه الصورة الأولى. وفي الركعة الثانية، طبعا هم ركعتين في السفر، في الركعة الثانية يثبت النبي قائما صلوات الله والسلام عليه، فإذا ركع كذلك، إذا ركع في الركعة الثانية يركع جميعا، وإذا سجد يسجد الصف الخلفي، وأما الصف الأمامي الذي سجد في الركعة الأولى فيبقى قائما. ثم بعد ذلك إذا جلس النبي للتشهد يجلس جميعا، ثم إذا سلم النبي يسلم جميعا. هذه الصورة. الصورة الثانية قول الله: ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك. هذه إذا كان العدو في غير القبلة، إذا كان العدو إلى غير جهة القبلة فيصلون إلى هنا، فينقسم الجيش إلى قسمين: قسم يكون خلف النبي يصلي، والقسم الثاني يكون بوجاه العدو في الجهة التي يعني الجهة الأخرى، قائمين عنده، هذول ما يدخلوا الصلاة. فهذه القسم الأول الذي صلى مع النبي يصلون ركعة،
واحدة كاملة وراء النبي، ثم يثبت النبي قائما إلى الركعة الثانية وهم يكملون لأنفسهم ركعة، ثم يسلمون ويخرجون. فإذا خرجوا وقفوا يعني في مكان إخوانهم الآخرين، ويأتي الآخرون فيصفوا خلف النبي ويكون في هذه الحالة قائم صلوات الله وسلامه عليه. ثم يصلي بهم النبي ركعة، يصلي النبي هذه ركعتين، هذه ركعة الثانية، ويبقى جالس للتشهد، ثم الصف الآخر الذي خلف النبي يقوم فيكمل بنفسه ركعة كهيئة المسبوق. ثم إذا تموا الركعة جلسوا وفي التشهد والنبي يكون في تشهده فيسلم بهم صلوات الله والسلام عليه. فيصبح للنبي ركعتان، ولكل من الجيش كذلك ركعتان، ركعة صلاها خلف النبي وركعة أخرى صلاها يعني كصلاة المسبوق وحده لكن متابع للنبي. ثم إذا سلم النبي سلم الجميع. قال جل وعلا: ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك، هذه الصورة الثانية التي ذكرناها، وليأخذوا حذرهم الجميع وأسلحتهم، الكل لا بد أن يصلي، من يصلي بسلاحه، وطبعا من كان واقف بإزاء العدو يقف بسلاحه. قال جل وعلا: ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم. علل الله تبارك وتعالى وبين الحكمة في أن يفرض الله تبارك وتعالى على المسلمين الصلاة بهذه الصورة، أن هذا من الحذر من الكفار، وذلك أن الكفار هؤلاء يتمنون فرصة صغيرة ولو فرصة الصلاة حتى يهجموا على المسلمين دفعة واحدة فيستأصلوهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم، ولو هذه الفترة القليلة فترة الصلاة، وأمتعتكم يعني كذلك، فيهجموا على هذا المتاع، يهجموا عليكم فيميلون عليكم ميلة واحدة، يميلون عليكم ميلة واحدة يعني ينقضون عليكم انقضاضا واحدا فيستأصلونكم. ثم قال جل وعلا: ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم. يعني خفف الله تبارك وتعالى ورخص للمؤمنين بحالتين: حالة المطر ويصلوا في الوحل ويصبح من الصعب عليهم أن يقوم الشخص وهو يحمل سيفه ورمحه ودرعه ويسجد فيه فيتعطل بالمطر ويقوم به، بل إذا كان في هذه الحالة يضع يعني سلاحه في حال المطر أو في حال المرض. كذلك مريض ودرعه عليه ومتاعه وسلاحه يقوم به ويصلي فيه، فإذا كان مريض يضع يعني سلاحه. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم، يعني حال الصلاة، وخذوا حذركم. لكن مع هذا يجب أخذ الحذر، فبمجرد ما أنس أو علم أن هناك هجوم يكون قد يعني تناول سلاحه. وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. ختم الله تبارك وتعالى هذه الآية بوعيد الكفار الذين يعني حتى لا يتركون فرصة للمؤمن ليعبد ربه، لينيب إلى الله تبارك وتعالى. سوف يحاربونه في هذا، ما يقول لا والله يجب أن نكف عنه لأنه الآن في عبادته لربه، نحترم يعني عبادته على الأقل لربه وإلهه ومولاه خالق الكون سبحانه وتعالى رب العالمين. فهم حتى هذه يعني ممكن أن يقتل المؤمن وهو في حال سجوده وفي حال ركوعه، مجرم. فلذلك الله يقول أعد لهم عذابا مهينا يهينهم بالدع، إهانة الحسية، كل ما في النار عياذا بالله من إهانة حسية وإهانة معنوية بالتقريع بالكلام والتأنيب، فأعده الله لهم لأنهم على هذه الصورة من أعداء الله تبارك وتعالى وأعداء رسوله وأهل الإسلام. هذه الآية هي التي شرع الله تبارك وتعالى فيها صفة صلاة الخوف، وفيها الآن هذه الآية فيها 3 صور من صور صلاة الخوف، وقد صلى النبي صلاة الخوف بصور كثيرة. والآية الأخرى في الصورة الرابعة من صلاة الخوف وهي حال المسايفة، وهي هذه الصلاة التي ليس فيها ركوع ولا سجود،
وإنما يعني قال تبارك وتعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا، يعني صلي وأنت راجل ماشي أو ركبان أو أنت راكب. هذه صور متعددة لصلاة الخوف، لعلنا إن شاء الله يعني في الحلقة الآتية نفصل بعض هذا. نقف عند هذا وقد أدركنا الوقت، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.